كنا جالسين انا والمرأة واتفقنا هيك الساعة 10 11 نطلع إذا بنتغدى أو إشي، فبالصدفة كأنه صار معها الطريق، هي بلش الطريق يصير معها بالصدفة، أنا طالع وهي طالعة، التقينا برا، بتقول لي كأني بدي أقلد هسه، قلت لها مستحيل يعني وين هسه وين بدنا نروح؟ فقالت لي الوضع عندي كثير كأنه تعبان، وين نروح؟ ذكرت له في مستشفى الرحمة هون، وبالفعل أول ما دخلنا الشباب ما قصروا والطاقم دغري استقبلوها استقبال يعني عظيم بصراحة، كثير انبسطنا على الخدمات اللي بيقدموها هذا المستشفى. سبحان الله كانت الشغلة بتقدير الله عز وجل، وربنا قدر انه يجي هذا المولود باطهر بلد واطهر مكان واحب المكان الى المسلمين اللي هو عرفه، يعني كل انسان خاصة باليوم هذا الكل بتمنى انه يكون موجود بهذا المكان اللي لغايه الان مش عارفين شو نسميه، عرفات ولا وقفة عرفات.